بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بحضراتكم في لقاء متجدد من برنامج قوارير. مش دايما السخونية والتعب بيكونوا دور برد أو علامات لحاجة بسيطة، ومش كل طفل بيشرب مية كتير أو بيحس إنه أمه يعني حاسة إنه بيخس أو بيدخل الحمام كتير أعزكم الله يبقى هو مثلا محتاج فاتح شهية أو ما بياكلش أو عنده أنيميا. لا، في علامات بتعدي من قدامنا لازم ناخد بالنا منها. طب ليه؟ العلامات دي للأسف الشديد ممكن تكون بداية لمرض مزمن اسمه سكر الأطفال. الإحصائيات بتقول إن أكتر من 1.2 مليون طفل ومراهق حول العالم مصابين بالسكر من النوع الأول، وآلاف الحالات بتتسجل كل يوم في إصابة الأطفال والمراهقين بمرض السكر من النوع الأول. بس للأسف التشخيص أحيانا بيتأخر، وده بيكلف الطفل كتير جدا مع الأسف الشديد. في حلقتنا النهاردة بإذن الله تعالى هنفهم مع بعض ليه الطفل ممكن يصاب بالسكر، وهل العامل الوراثي هو السبب الأول والأخير في إصابة الطفل أو المراهق بمرض السكر ولا لأ. وكتير من التفاصيل هنعرفها مع ضيفتنا اللي مشرفانا الدكتورة فاطمة محمد، المتخصصة في مرض السكر وأيضا الأخصائي النفسي. السلام عليكم وأهلا ومرحبا. أهلا ومرحبا بك وأهلا بالجمهور وأهلا ببرنامج قوارير ومن يقوم عليه. موضوعنا اليوم موضوع أهلا سكر ومرحبا الأطفال. بحضرتك، أهلا وسهلا بحضرتك. طبعا احنا موضوعنا النهاردة دكتورة فاطمة من الموضوعات المهمة زائد المؤلمة على قلوب كتير من الآباء والأمهات، خصوصا إن المصاب بيكون طفل صغير. خلينا نبدأ معاكي حوارنا ونشوف كيف يبدأ مرض السكر عند الأطفال. أهلا مرحبا مرة ثانية. السكر اسم يعني وطعم جميل، لكن معاناته الداخلية طويلة جدا. كيف يبدأ مرض السكر؟ بنتكلم عنه، لكن بس عايزة أقول نبذة بسيطة إنه هو أحسن من الأمراض التانية. يعني الطفل ممكن يعيش معاه مدى الحياة ويصل لسن 90 من غير ما تجيله أي مشاكل، وده بيكون بيتبني على أساس أسري متين، وفي نفس الوقت الأسرة لها دور كبير. طيب نتكلم عن بداية السكري. كيف يبدأ السكر؟ بالنسبة لسكر الأطفال ربما يبدأ من وهو جنين في أحشاء أمه. تبتدي خلايا البنكرياس اللي هي في خلية اسمها لانجرهان، هي الخلية اللي بتفرز الأنسولين. تبتدي في أجسام تكون مضادة متواجدة تقضي عليها، وبعض الأحيان بعد ما يولد الطفل اختلال البنكرياس أو انعدام الأنسولين في خلايا البنكرياس ما بيحصل فجأة، بيحصل بالتدرج، والأطباء ما قدروا يصلوا متى بدأت الإصابة لدى الطفل بإصابة السكر. في بعض الفحوصات اللي ممكن يعملوها زي السيبوبتايد، يعرفوا ما تبقى من الأنسولين في جسم الأنسولين، الخلية اللي بتفرز الأنسولين. وده ما بدي خلاف يعني في طريقة العلاج، لكن في فحوصات بيعملوها له، فحوصات الغدد، فحوصات السكر نفسه. أيوة. فبيبتدي أنت ما حتقدر تعرف متى بدأ الطفل، لكن عادة يبدأ السكر باعتلال في خلايا البنكرياس وعدم إفراز تام للأنسولين خلية البنكرياس، ودي عندها أسباب كثيرة. تمام جدا. طيب دكتورة فاطمة، عايزين نتكلم عن الأسباب، لأن كتير من الأمهات بتقف حائرة لما بتتفاجئ إن ابنها أو بنتها أصيبوا بمرض السكر وهم لسه في سن صغير. فكلمينا عن أسباب إصابة الأطفال بالسكر. طبعا السكر ممكن يصيب الجنين في بطن أمه لما يولد يكون عنده سكر. ممكن يكون بعد سنة، سنتين، ثلاثة، أربعة، في سنين الطفولة الأولى، ال5 سنين ل6 سنين، ممكن بعد 7 سنين. بعض الأحيان ما يقدروا يقولوا لك إيش السبب، ربما تكون الأسباب وراثية اللي هي الجينات، مش سكر رقم 2، وربما تكون التهابات فيروسية أو الأجسام المضادة اللي هي بتقضي على خلايا البيتا سيلز اللي تفرز الأنسولين.
وبعض الأحيان حتى ممكن يكون عامل وراثي. إذا كانوا في بعض الدراسات الجديدة بتقول إذا الوالدين عندهم سكر وكانوا من سكر رقم واحد، ممكن النوع واحد من الأول. الوالدين مم. الإنجاب، ممكن في الإنجاب يجيبوا أطفال سكر رقم واحد، مم. وممكن يكون في الأسرة أكثر من طفل عنده سكر رقم واحد، وده بيختلف. بعض الأحيان حتى الطب ما قادر يتوصل بصورة واضحة إيش هي أسباب إصابة السكر الأطفال. مم. تمام. طيب كتير من الناس عندها اعتقاد يا دكتورة فاطمة إن طالما الطفل في سن صغير زي ما حضرتك ذكرتي 4 سنين 5 سنين حتى 10 سنين، إن السبب الأول والرئيسي والوحيد لإصابته بالسكر هو العامل الوراثي، لأنه سنه صغير وملحقش يكون عنده أي مشاكل صحية أخرى. هل الكلام ده صحيح ولا لأ؟ والله حتى الطب ما زال متحير في موضوع التشخيص. يعني تشخيص طفل سكر رقم واحد سهل جدا، ما زي الكبار ممكن يكون السكر يجلس في جسمهم عشرات السنين ويكتشفوه فجأة، لكن سكر رقم واحد اللي هو تايب 1 دايابيتس هذا تشخيصه سهل جدا. وبعض الأحيان مو لأنه مثلا وراثة الوالدين، هذه واحدة من الأسباب، وربما بعض الأحيان الدكاترة بيكونوا واقفين حائرين ما يقدروا يوروا إيش هو السبب الفعلي اللي أدى إلى مم. الإصابة بالسكر. بعض مم. الأحيان كمان تحت لما يكون الطفل رضيع جدا، شرب حليب البقر وهو صغير جدا جدا، يعني تعويضا عن رضاعة الأم، برضه آه. بيقولوا ده سبب. الالتهابات الفيروسية سبب، مم. اللي هي مثلا الأجسام المضادة اللي خلقها ربنا عشان تدافع عننا تحت أي ظروف مرضية. بعض الأحيان نفس الأجسام المضادة بتقضي على خلايا البنكرياس وتهاجم البنكرياس والخلايا البيتا سيلز، وتخلص من كمية الأنسولين أو الهرمون الأنسولين اللي تفرزه البنكرياس. مم. وهذه كتير يعني ما نقدر نحن نقعد نعمل عليها ديبيت أو نقدر نناقشها كتير. هو الطفل أصيب، هذا مم. واقع، كيفية التعامل هو أيوه. الأهم. بالظبط هذه هي بالظبط. النقطة اللي المفروض الأم مم. والأبو يركزوا عليها. بالظبط. طيب دايما بنقول ان الاكتشاف المبكر لاي مرض ايا كان سواء بسيط او كبير، الاكتشاف المبكر بيساعدنا في العلاج، بيساعدنا في الشفاء، وبيساعدنا حتى في استقرار الحالة. فخلينا نتكلم مع حضرتك عن ازاي الام او الاب يكتشفوا مبكرا وبسرعة ان ابنهم او بنتهم فعلا عليه علامات الاصابة بمرض السكر. طيب الحاجة الكويسة الحمد لله، الفرق بين مريض السكر رقم واحد اللي هو سكر الأطفال مم. وسكر رقم اثنين، ليه بنربطهم بس عشان نقدر نفرق بين الاثنين. الأطفال مم. سبحان الله يعني الأعراض ما بتستمر معاهم مدة طويلة، ومن ضمن الأعراض الطفل يكون عنده نهم شديد، الله يكرمك، يمشي الحمام كتير أكتر، ايوه. حتى الطفل الرضيع ممكن الحفاظة تتملي أكتر، ونقص الوزن، وبعض الأحيان يعني التبول بكثرة، العطش، مم. الجوع الشديد الغير متوقع. يعني الأم بتلاحظ الأيام الطبيعية غير الطبيعية. وكمان مم. نحن مم. ما نقدر نعتمد على فقط هذه الأعراض. وفي مراحل متأخرة ممكن يحصل عنده حموضة في الدم، اللي هو يتشم منه رائحة الأسيتون، وهذه هنا اه. تبتدي الأحماض، اه. يبتدي الطفل يدخل في مرحلة الخطر. اكتشاف السكر رقم واحد ما مم. بياخد مدة طويلة، يعني ما سنين، مجرد أسابيع أو شهور ممكن، أو مم. أقل من كده يتم اكتشافه بسهولة. وهذه الأعراض ربنا عشان يحميه بتظهر بسرعة. مم. وبعض الأحيان عادة الأسرة ما تقدر تشخص في البيت، ممكن يفحصوا كجهاز فحص سكر عادي، لكن إذا الأم لاحظت هذه الأشياء مهم جدا إنه تاخذ الطفل لأقرب طوارئ، لأنها تعتبر حالة طارئة، لأنه حيبتدوا معاه رحلة جديدة، خصوصا مم. لو دخلنا في مرحلة الحموضة الدم. ولكن ده اه. غالبا طبعا بيصل أو 90% من الأطفال يتم تشخيصهم في حالات مبكرة جدا لما بيصلوا اه. مرحلة حموضة الدم، مم. وبيصل الطفل طبعا يتقيأ، وبتجيه ما بتجيه مثلا تغير شديد، آلام في البطن. مم. وهذه لما نكتشف السكر بنلقوه مرة مم. عالي فوق ال 500. نسأل الله العفو والعافية ويشفي مرضانا ومرضى المسلمين أجمعين يا رب العالمين. طيب للأسف كتير من الأمهات لما بتعرف إن ابنها أو بنتها أصيبوا بمرض السكر، طبيعي حبيبة قلبي بتتصدم
وبتزعل جدا وبتحزن وبتبقى شايفة ان خلاص هي كده حياته يعني او حياتها بقت يعني مش زي باقي الاطفال ومش هيقدر يعيش حياة طبيعية، وانا لازم افضل متابعاه على طول، وحاجات كتير بتخطر على ذهنها ان الابن او الابنة مش هيعيشوا حياة طبيعية. هل فعلا الطفل مريض السكر يا دكتورة فاطمة ما بيقدرش يعيش حياة طبيعية؟ والله شوفي، أول لحظة هي دائما لأي شيء لما تجي في صحتك أنت بتكون زعلان، سواء كان امم. ما بالك لما يكون فلذة كبدك طفل وجاوب اه عنده سكر. اه. لكن ايوه. إحنا كمان بنجي نرجع لحاجة تانية. الأمراض اللي عندها العلاج سهلة التعامل معه، وهذا غدره في الحياة إنه ربنا أصابه بالسكر. فهنا بيجي دور الأم. إذا الأم والأب صاروا منهارين ليش حصل كده وليش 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 وما أخذوا الموقف، هي امم. تقريبا دار لها مرحلة يعني بتتراوح من شهر لشهرين، وعلى حسب الدعم الطبي اللي بيتلقوه. إذا لقوا من أول مرحلة التشخيص توعية وتثقيف واعي ودعم نفسي عالي للوالدين، بعدها أي تصرفات حتنعكس عليهم. نحن ما بنركز دائما في الطفل قدر ما بنركز على الوالدين، لأنه أهم جزئية ما يحزنوا، ما يحسوا بلوم، ما يحسوا إنهم متضايقين وإنهم كأنهم هم السبب. وهذه المشاعر بتاعت الشعور بالإحساس بإنه الندم، إنه ممكن أنا أكلته، ممكن أنا اه شربته، ممكن اه. أنا قصرته. امم. هذه أسباب لازم الوالدين يكونوا واعيين إنه يتخلصوا منها. والسكر خلاص مرض يعني احنا طويل. اللي حصل حصل، احنا المفروض نبص بقى يعني للامر اللي موجود دلوقتي ونتكلم عن علاجه، عن ان احنا نعمل وقاية لحسن يحصل مضاعفات. خلاص بقى يعني ما ينفعش نبكي على اللبن المسكوب. صح كلامك، لكن هذه بتتراوح من أسرة لأسرة، بتتراوح من مشاعر الأم لمشاعر أم لمشاعر أب، حتى ايوه. استقرار الأسرة أساسا اللي موجود فيها الطفل. إذا كانت أسرة متعاضدة قوية عندها وعي كامل، هنا بيبتدي رحلة جيدة للطفل. إذا هو جاي من أسرة الوالدين في حالات اللوم الشديد مع بعض، وفي عدم استقرار نفسي أسري في البيت، هذا امم. بينعكس على الطفل. امم. طيب إذا كل ما كانوا الوالدين قويين وبيعاملوا الطفل على أساس إنه هو ما في شيء، بس هو سكر وبياخد علاجه وأموره بتظبط، أيوة. لكن دائما البشر ربنا خلقنا سبحانه وتعالى عندنا مراحل للتقبل أي شيء. عندك مرحلة النكران، وعندك اه. مرحلة إنه تمشي لأكثر من دكتور، امم. ممكن ما تثقي في الكلام اللي يقولوه الأطباء، خصوصا بالظبط. في مرحلة. أيوة، في مرحلة بيكون فيها الطفل يصاب بفترة اسمها شهر العسل. فمرحلة شهر العسل دي يغيب المرض تماما، امم. ويبتدي الوالدين يحسوا إنه والله الدكاترة ديل ما ادونا معلومات خاطئة. وهذه اه هي عشان اه. كده دور الأطباء في الفترة التشخيصية الأولى، الأسبوع الأول، الثلاثة أيام وجوده في العناية المركزة لين امم. يبقى يتعلم، هذه دار لها توعية وتكثيف التثقيف الصحي للأسرة امم. وتعليمهم على كل شيء. يعني أنا لما أقول لهم والله ممكن السكر يروح إنه بس فترة وحيجي راجع، هم حيخطوا في ذهنهم، حيراقبوا. فهنا بيجي دور الأسرة. الأسرة هي اللي بتلعب الدور الكبير، تحط بالظبط. الطفل في الطريق الصحيح. طيب دكتورة فاطمة، حضرتك قلتي في فترة اسمها شهر العسل، صح كده؟ أنا سمعت صح؟ وين شهر العسل؟ اه، صح. دي يعني هي يعني بتتقال في شهر العسل لحاجة تانية. طيب للأسف كلمينا عن الشديد الفترة دي أصلا، يعني بيحصل إيه للطفل؟ المرض بيختفي عنده تماما وبعدين بيرجع يظهر، طب إيه اللي بيخليه يختفي ويظهر تاني؟ فهمينا مرحلة شهر العسل دي في مرض السكر إيه؟ طيب أقول لك إياه. ممكن سبحان الله فترة شهر العسل حتى الأطباء متحيرين فيها، بس مم. نحن بنعلم فيها المرضى اللي هي ممكن تحصل بعد شهر، بعد شهرين، بعد مم. ثلاثة، بعد 6 شهور، سنة، بعد سنتين. فلا، وفي ناس ما بيمروا بهذه المرحلة. ف... مم. وده بيكتشفوا كيف لما الطفل هل احتياجه للإنسولين بيقل، وما بيحتاج لأنسولين بجرعات عالية زي ما كان في فترة تشخيصية. مم. فعشان كده فترة شهر العسل بننبه فيها الوالدين. ممكن طفلك ما يحتاج، حتى مرات بنقول إنه حاولي تخلي مستمرة تدي الإبرة، لأن السكر لما يجي. وده طبعا دائما أي علاج بيكون علاج فردي ما علاج مم. جماعي. يعني النصيحة للجماعة، لكن لما أمسك هذا الطفل الصغير اللي اسمه خالد ولا محمد، أنا بعمل له تفاصيل حياته اليومية على مم. حسب وضعه
وعلى حسب إيش الجرعات اللي بياخدها، على حسب الوالدين، الخلفية الأسرية. فشهر العسل مرحلة بيختفي فيها المرض ويرجع، مم. متى الله أعلم، كيف مم. الله أعلم. تمام. طيب قبل الختام يا دكتورة فاطمة، ليه بعض الأهالي بيتأخروا في موضوع تشخيص الطفل إنه فعلا ده سكر الأطفال، وبيفكروا دايما إن هو يا إما أنيميا يا إما إرهاق يا تعب يا سوء تغذية أي حاجة، لكن مش بتكون سكر، ودايما بنلاقي فيه تأخر في التشخيص. والله يا أستاذة ندى، هو غالبا يمكن ده مفهوم خاطئ. الأصح إنه سكر دائما، يعني هو ممكن يوصل الطفل لمرحلة إنه نزول شديد، الجسم يضعف، لكن رحمة ربي قبل كل شيء إنه تشخيصه السريع ما بيقعد مم. فترة طويلة جدا السكر. يعني الطفل لو ما يتعالج لا سمح الله ممكن نفقده، لأنه لازم نعوده. قبل اكتشاف الأنسولين عام 1921 ببينتينج وبيس، هذول اللي اكتشفوا الأنسولين في كندا، كان الأطفال بيموتوا. يعني مم. الوفاة هي النتيجة الحتمية. اه. فما حنقدر لا نقارنها بأنيميا أو نقص سوء التغذية. ممكن سوء التغذية تحصل نتيجة لأنه جسمه قاعد يلفظ كل المواد الغذائية اللي موجودة، اللي هو يأكل ما يستفيد، لأنه هو الأنسولين إيش دوره؟ بيدخل المواد الغذائية إلى داخل الخلية عشان تستفيد منها. انعدام الأنسولين خلاص، يعني دور الأكل اللي بيدخل في الفم ويمشي للجسم ما بيحمله، يعني فعشان كده بيبتدي الجسم ياكل نفسه. لكن هذه مم. مرحلة نادرة جدا، في الغالب التشخيص بيكون سريع جدا، مم. وما نقدر نقول دي أنيميا أو ده مثلا فقر دم أو أي شيء، لأنه مم. تشخيصه سهل. من أسهل الأشياء، الطفل بتاخذ الطوارئ بيقيسوا السكر يلقوه، بيقيسوا اه. الحموضة اه. بيشوفوها، اه. وبيشوفوا الحموضة في طيب. الدم في البول. تمام. طب دكتورة فاطمة، هل بيفرق الاكتشاف المبكر ان احنا عرفنا خلاص ان الطفل ده عنده سكر ولا لا، عن ان احنا مثلا لو اتأخرنا شوية؟ إيه اللي بيفرق لو احنا اتأخرنا او احنا اكتشفنا مبكرا؟ شوفي، اكتشاف المبكر ما هو على حسب العرض، انت ما حتقدري تعرفي. الطفل اذا هو مثلا اعراضه شديده بسرعه بتاخديه الطوارئ، يعني ما حيكون ما طبيعي، يعني طفل ما طبيعي، ما هي حمى بتديها باراسيتامول بتبقى كويسه، او التهاب بتديه مضادات، او الدكتور يشوفه، لانه الوضع هنا بياخد منحى خطر. امم. فعشان كده نحن ما نقدر نستنى، يعني ما في انتظار، ما في انه مثلا تأني. ايوه ممكن هذه الحالات والاسئله دي تتم مع مين؟ مع السكر رقم 2، الناس الكبار اللي باقي لهم شويه انسولين في جسمهم امم. ويقدر يعتمدوا عليه لفتره. بس الطفل لما ينعدم الانسولين لابد الشيء البديل على طول مباشره هو الانسولين. فما تمام. في امم. اسمه ايش، يعني لابد انه يكون ياخذ انسولين. طيب. الحقيقة يا دكتورة فاطمة، احنا مازال معانا تساؤلات كتير، ازاي الطفل يعني يتعامل بقى سواء في المدرسة او في لعبه، هياكل ايه، هل لازم احرمه حرمان تام من اي حلويات اي حاجة مسكرة؟ كل الحاجات دي ان شاء الله هنناقشها مع حضرتك في حلقتنا القادمة بإذن الله تعالى. بشكرك جزيل الشكر ضيفتنا الدكتورة فاطمة محمد، المتخصصة في مرض السكر وأيضا الأخصائي النفسي، على وجودك معانا، شرفتينا. وطبعا نشكرك على هذا الطرح المميز وهذه المعلومات المفيدة. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يشفي أطفالنا وأطفال المسلمين أجمعين يا رب العالمين. وزي ما قالت ضيفتنا الفاضلة، أن الاكتشاف المبكر دايما بيساعد في العلاج وبيخلي الحالة تكون مستقرة ويقدر يعيش حياته طبيعية. تابعونا إن شاء الله الحلقة القادمة نتكلم فيها عن النظام الغذائي للطفل مريض السكر، ازاي يتعامل لما يخرج بره، يروح المدرسة، يلعب، هل ممنوع منعا باتا من كل الحلويات ولا لا. كل التفاصيل دي ان شاء الله هنجاوب عليها في حلقتنا القادمة. ولكن انتهت حلقة قوارير اليوم، والى ان نلقاكم نترككم في رعاية الله وامنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.